طفت الفينش أنا أول. لا ما في استباء حقية ولا حطوها يعني لا ثاني ولا ثالث، خير شر. أكيد راح يبين إنه هو الأفضل. هو قاعد يجيب فوتو فينش وياهم يعني في النهاية، يعني ما قاعد يغلب بعيد أو شيء. بيفوز. هل هذا الشغله اللي راح تاثر عليه اليوم؟ إذا بفوز لازم أفوز على الأحضان. اليوم كان منهك، ولا لو ما كان منهك كان بيفوز. ليه حلوة بنصدق؟ تعال حاكيك. اللي ريته 70 واللي ريته 80 واللي ريته 90 كلهم نفس الشيء. ايه لا؟ ايه كلهم نفس. هنالك فعلا ايها المتابع يعني حرام حصان يجيب بليس ولا يغلب وينشال. هنالك فعلا ايها المتابع الكرام. ايه بس حصان مو بفيفرت الصراحة. الان مع جولدن يوز بينما انطلاقا هنالك عبد الله فيصل من جانب السياد مع دليل. في ورد مو راضي متنازل. فيش يعني خلينا نشوف. صور ها أول ثاني أول ثاني. توجه تأخر فوزهم هالموسم. تأخر فوزكم أو ما تأخر، انتظر اداء اليوم. ترى هو مجرد راي. الله هو يصير كذي ويصير كذي، لكن بس إذا في شيء واحد تعلمته من السباق هو يا تسبق الوقت أو يسبقك. خلاص جايز. ووقتها ما بيكون في وقت إنك تعيد أي حسابات. انا خلينا نروح الرجل اللي بعدي. اللي بيصير بعدين أنت تحدده الحين. شلون مو مصدق؟ شلون يعني؟ على بعضي لأنه شوي لأني فزت. كل اللي يصير معانا هني ممكن يزرع فينا الشك في قرار، الشك في أداء، الشك في نتيجة كنا نستحقها أو لا، ما فيش يعني خلينا نشك. الشك في إمكانياتنا إذا نقدر نوصل أبعد أو خلاص. ما يبي يكشف أوراقه يعني كالعادة. وسواء بتكشف أوراقك أو لا تظن إن كل شيء ممكن يمشي على هواك. لا ما مشى. الحين عرفتوا من اللي خلانا نسكت عن بعد حين انت شلون مو مصدق؟ لا مو بحق كسر عليك. يوسف البوعينين وين؟ يعني من النوم. ما شفته أنا، شفته أنت اليوم؟ سألت عن يوسف البوعينين لأن المرشح الأول والثالث عنده الصقلاوي 1772 والحمداني 1746، وإذا كان له فرصة يفوز في العربيات هالموسم فلازم يفوز الحين. اي صدق؟ يعني إذا قلت لك أنت تقول من بيفوز اليوم بتقول لي يوسف البوعينين؟ اي يوم اللي المفروض يفوز مويه؟ سمعت يوسف كوشحة طلعت بالي إذا صدق فوز اليوم صدق يعني خلاص نقول عنه كوشحة. ها؟ ان شاء الله يفوز. هو إذا بنقول في أحد بيفوز المفروض يعني صقلاوي صح؟
أنا أقول حمداني. انت تقول الحمداني؟ لا. ليش لا؟ ليش ايه؟ حمداني أحسن من الصقلاوي. في اخر سباقات حسيت الصقلاوي احسن من الحمداني. صقلاوي احسن، بس يمكن فائدة الراحة، يمكن صقلاوي مسابق، يمكن انه يكون هاي مرتاح، يمكن مفاجأة حصان ثاني بعد. بس انت ملاحظ ان اليوم شوط عربيات و11 اللي مشاركين؟ يعني في خير توهم اول مره يشاركون داخلينهم. هاي الصراحه سابقه في التاريخ. سابقه يعني شو اسمه رابعه وكذي، ناس يبون يعطونهم خير رن وكذي داخلين وايد. اول مره هالقد يصيرون. بالضبط. هاي اللي انا مستانسه عليه. بس من هال11 يمكن تقولون ليش ما قلت المرشحة الثانية الربدة العبد الله الكويتي؟ في الاسبوع اللي فات فاجأتنا وما قدمت اي مستوى يذكر، يعني ما قدمت ما يشفع لها. ويوسف طاهر ترى موجود، بس أنا ما أظن ملولش اليوم، مع أنه 5 فورلونج مسابقة وال6 فورلونج جايبة نتائج زينة، ورا تويسان 1762 كلها تخسر 3-4 طول. جايز، بس بعد بنشوف. لروف اند ريسينج. أيها السيدات والسادة، انطلق أول أشواط الأمسية السادسة على التوالي على كاس سافرة من مسافة 1200 متر، الشوط المخصص للخيل العربية الأصيلة والمسجلة في منظمة الواهو بانطلاقة الكروش 1751 بالكاب الأخضر بانطلاقة أندرو إليد وتدريب جعفر مرزوق، بينما تلحق به ثانيا هنالك الملولش 1748 بشعار فيكتوريوس مع عبد الله فيصل، والمركز الثالث تتواجد الرمل 1749 مع شيموس كرونن، بينما المركز الرابع الصقلاوي 1772 المرشح في هذا الشوط مع ابراهيم نادر. الدخول في الخط المستقيم باتجاه خط النهايه، ولا تزال الصداره حتى الان مع الكروش 1751 بانطلاقه اندرو اليد، بينما محاولات من قبل المرشح الاول الصقلاوي 1772 تخطف الصدر الان من قبل المرشح الاول الصقلاوي 1772 مع الفارس ابراهيم نادر، وهناك ايضا محاولات من قبل الملولش 1748 مع الفارس عبد الله فيصل، ومن الجانب الاخر هنالك ايضا انطلاقه الحمداني 1746 من جانب السياد. فعلا ايها المتابعون الكرام، وهنالك ايضا محاولات من قبل الجلابي 1791، لكن الصداره حتى الان مع الحمداني، لكن الملولش من تخطف صداره الشوط الاول بقياده الفارس عبد الله فيصل وتدريب يوسف طاهر. ثنائي قوي، يوسف طاهر وعبد الله فيصل في الجهاد العربيه. اكيد يعني الثناء ان شاء الله راح يستمر ويستمر. اكيد يوسف له فضل عليهم بعد الله سبحانه وتعالى. يعني هو اللي قاعد يعطيني فرصه صراحه، وقاعد يعني يخيرني بين الافضل، فلازم اكمل هاي الثنائي واجازي بفوز. كان المفروض الصقلاوي يفوز. المفروض يعني بس مو بس مفروض، يعني كان صدق مفروض يفوز. اي بس تعبان الحصان، طارت الاسبوع السابق، الاسبوع اللي طاف صار هارد ريس يا اخي قواي. زين كل حمداني مرتاح بعد ما طاف؟ لا بس ركض احسن له، في فرق انه ركض احسن. لا، لو ركض أحسن كان يا أول أو ثاني. عندهم في البليس الحمد لله. اي بس عاد يعني هاي اليوم الوحيد اللي كنت اقول هاي فرصتكم تفوزون. والله نصيب. طول ما احنا في البليس ماشيين صح. على قولة يوسف طاهر. عاد يعني يوسف طاهر عط الناس شوي مجال تفوز، عطهم مجال يفوزون. عذبتهم يا يوسف طاهر، شو اسوي يعني؟ عذبتهم. انا اشارك بعد ما يصير ما اشارك. استبدل ما اشارك ما بقى. يعني عاد اليوم اللي انا قلت يا الحين فرصة يوسف البوعينين انه هو يفوز، بعد صار كذي. اتوقع في السباقات القادمه راح تكون الكلمه الاولى للحصان الحمداني. أنا ما أتوقع، يعني فوق اللي صار مع الملولش. البدايه المضايقه اللي حصلتها من فارس جورس ما كان خلاني اطلع، وانا مرتاح يعني، فخلاني اضطر اطلع من برا. فلما طلعت من برا حصان ابراهيم شوي قام يميل الى السياج الخارجي فضيع عليه، وبعد قدرت تفوز.
الحمد لله. يعني انا يعني كنت متفائل بالفارس، هم مرشحوها بس انا عارف بس انه بتقل، وما اعرف يعني هم شو اللي في بالهم، يعني ان الفارس يعني ولا حطوها يعني لا ثاني ولا ثالث، خير شر. فيعني مرة ثانية بدون هالمضايقة، هل مثلا بيطوفها الحمداني أو الصقلاوي وما بتقدر تفوز؟ ما ادري، كل مجتهد نصيب. شلون يعني؟ خلينا نروح هدى، يلا اللي بعدين. روح شوف اللي بعدين. تفكر في شنو؟ الفرس ما تروح أول رغبة، أول مرة فيها. أعرف اللي عندك فيها الشوط كلهم تقريبا أول مرة. كلهم. أوكي، كلهم أول مرة، بس شوط للجياد المبتدئات العمر 3 سنوات فقط، المسافة 1000 متر للإنتاج المحلي. بس السؤال، إذا نبغى نتعرف على أحد بنتعرف على من؟ ممكن أروح مع الحصان ناهي. أنا ما أقدر أرشح فيه، مو أنا ولا غيري. نون سريعة، وفيت تبي أبعد الصوت. تبي أبعد من هالمسافة. نون سريعة. نون حلو اسمها نون. اسم جزيرة. صدق؟ بس عنده حوار. صدق؟ ايه. هي الشيخ خالد بن علي سمعها؟ ايه سمعت. سمع عربية أحسن. ها؟ سمع عربية أحلى. صعب الترشيح، يعني تخليني في شيء محرج. ما نعرف، ما ركضوا قبل نقول كلهم أول مرة. زين عيال بنشوف. مفتوح الشوط. ريسينج انطلق الشوط الثاني من مسافة 1000 متر بمشاركة 12 من الجياد اللوكال لعمر 3 سنوات فقط لا غير، بانطلاقة هنالك رادار هو الذي يتصدر السباق مع حسن الصفار، بينما تغيرت الصدارة الآن، لكن الصدارة حتى الآن مع الجواد طوفان مع محمد الصفار. المركز الثاني هنالك تتواجد أفراح مع الفارس عدنان جعفر، والمركز الثالث هنالك تدخل تأتينا من قبل نون بشعار النايفات مع شيموس كرونين الذي بدأ في الانطلاق والاندفاع، لكن الصدارة والانطلاق حتى الآن مع رادار حسن الصفار على صدارة هذا الشوط، بينما انطلق المرشح الأول ناهي مع الفارس عبد الله فيصل الذي يبحث عن ثاني انتصاراته في هذه الأمسية مع شعار سمو الشيخ محمد بن عبد الله بن عيسى آل خليفة. إذا هنالك ناهي، وفعلا أيها المتابعون الكرام هنالك أيضا محاولات من قبل ناهي، لكن ناهي من يخطف صدارة هذا الشوط. المركز الثاني هنالك دخول ما بين أفراح وأيضا طوفان بانتظار الصورة النهائية. ثنائية سريعة لعبد الله فيصل في الأمسية السادسة. الحمد لله رب العالمين. والله صراحة هالحصان يعني أعتقد راح يكون بطل. أكيد راح يكون بطل. يعني فوز اليوم بكل أريحية من أول ظهور له. أكيد يعني عنده أزيد من هالمستوى. فأبارك حق سمو الشيخ عبد الله بن عيسى على هالإنتاج. مثل ما قلنا من البداية، الإنتاج المزدهر هم الأفضل، مثل ما شفنا في السنوات البقايا اللي طافت، هم فيها خصوصا هذه الأشواط تشوف إنتاجهم بشكل كبير ويؤدون، يعني نتيجة اليوم مو مستغربة. وأنا ودي الصراحة أشوف الباقين بما أن هذه أول مرة نشوفهم، بس لو كانوا قريبين من ناهي.
اليوم الصف الاول عندي في ذي الشوط اريبه وتينار. صح، انا اشوف اشكالهم بعد حلوين، بس هاي اوبن ريس راس سنوات، في خيل مو براكضه يعني. وفي خيل راكضة مثل بلني وسابوتاي، وفي غارسمان. يعني جايب سمعة الحصان وريته 86، يعني المفروض انه انا ارشحه هو الصراحة. وهو حصان جديد للعاديات. هو حصان ما شاء الله عليه، شفت له فيديوهات، حصان خوش حصان. حصان عاديات، اذا الحصان عجب المكان والحصان نفس فورم ماله هو بعد بيكون خطير. عاد لين نكتشف اذا عجبه المكان بعدين يصير خير. ما ادري، لو زلت بخلي اريبه وتينار في الصف الاول. فعلا انا معاك. مو بس كذي ترى، بس انتوا شفتوا شوطهم الاسبوع اللي فات. بيقدر اريبه ياخذ الثار من تينار ولا ما بيقدر؟ انا اتوقع يعني على اللي شفناه المفروض اريبه هو اللي يفوز. كل شيء جايز. ريسينج انطلق الشوط الثالث من مسافة 1200 متر للجياد المستوردة لعمر 3 سنوات فقط لا غير، بانطلاقة 8 من الجياد المستوردة بانطلاقة غارسمان للعاديات ريسينج. ينطلق على صدارة هذا الشوط، بينما تخطف الصدارة من قبل مانوليث مع عبد الله فيصل. غارسمان في المركز الثاني، والمركز الثالث يتواجد سوبوتاي بشعار المحمدية ريسينج. تينار في المركز الرابع، والمركز الخامس أريبا وسادسا جيمي سيد، بينما المركز السابع الأبرار، وطبعا بلني في آخر الجياد. إذا نعود إلى الصدارة، تخطف الصدارة من قبل سوبوتاي مع الفارس بادي ماثاج، بينما هنالك انطلاقة تينار بشعار المحمدية ريسينج بالكاب الأبيض. ومن الجانب الآخر هنالك انطلاقة أيضا غارسمان مع جرالد موسي. فعلا أيها المتابعون الكرام، لا يزال الانطلاق متواصل، بينما هنالك انطلاقة بلني مع الفارس إبراهيم نادر. ومن وسط الجياد هنالك تينار، ومن الجانب الآخر هنالك الأبرار ينطلق مع شيموس كرونن. فعلا أيها المتابعون الكرام، هنالك الأبرار من الجهة، ومن الجهة الأخرى هنالك أيضا تينار خطوة بخطوة على خط النهاية. إذا تينار المرشح الثاني في هذا الشوط، من يخطف صدارة هذا الشوط مع كولوم رودريغيز وحسين الديلمي. إذا تينار من يخطف وينتزع صدارة هذا الشوط. الأبرار في طبعا المركز الثاني، المركز الثالث والرابع بانتظار الصورة. Tinar wins the game, but this time over 6. Yeah, really good training performance. Obviously, he's been turned out quickly after a good race last week, and he's shown a good heart again because we got running a long way from home, and he had to really dig deep for the win. يعني لا العاديات مع غارسمان ولا أريبة قدروا ينافسون تينار. It was a good competition between you and الأبرار. هذا الحصان ريسات الجاية بتصير له كلمة. حصان ما عنده خبرة، أول مرة يسابق في حياته، ما سابق لا برا ولا في البحرين. إن شاء الله الريسات الجاية بتصير له كلمة هذا الحصان. الحصان طبيعته في التمرين ما يتناسب، ودي أي خيل ما يتناسب. And we saw you battle back again and he wins. Exactly, yeah. It just shows he's a really tough, durable horse. The race sort of just fell apart a little bit in the front, and we had to do it the hard way. And there was a horse battling with me from 2 furlongs out, which it shows that both horses showed a good heart. إن غارسمان ما أدى عادي، هذه أول شوط له، بس إنه أريبة ما يقدم شوي زعلت. قدم الحمد لله. اي بس يعني بعد كان متوقع انه افضل من كذي. لا بالعكس، ركض حصان زين انا بالنسبه لي. حصان قدم والحمد لله، هو يعني ما قصر. الاسبوع اللي راح راكض، الاسبوع الثاني راكض. بس الشوط مشى على هواك ولا لا؟ لا. هاي اللي ابي اعرفه. لا مو مشى على. شوفوا انا هاي اللي ابي اعرفه، لان احنا قبل الشوط نعرف شفنا سباق أريبة الأخير، فقلنا إنه لا والله يمكن أريبة يعني ياخذ الثار من تينار. لا ما مشى على الهواء، بس الحمد لله. شنو اللي ما مشى على الهواء؟ لا الشوط صار سريع في البداية، فما توقعنا بيكون الشوط يعني بيكون سريع، بس راح سريع. حصاننا قعد، فيعني يا من دفع من خلف، بس توليت يعني
الفارس حسيت ما عرفت تتصرف معاه آخر شيء ولا أنا غلطانة؟ لا مو تتصرف، بس يعني ممكن ميلانه على اليمين شوي أخر الحصان. وليش يميل على اليمين أصلاً؟ صار عنده ترافيك لأنهم اثنين قدامهم، فكسر أكشن الحصان راح على اليمين. المفروض هو يعني حصل قبل زين لو مخليه مكانه ترى ولي أفضل يعني. قليل الفرسان اللي يعرفون ترى يتصرفون في هاي المواقف، صح؟ بشعار المحمدية ريسنج بالكاب الأبيض، ومن الجانب الآخر هنالك انطلاقة أيضا كورسمان. والله كامبولينا يعني الكل مرشحها، لأن قط فازت الأسبوع اللي فاز وعندها مراكز متقدمة. بس إيش بتقولون؟ هاي ثالث سباق لها على التوالي. احتمال بتحصل منافسة قوية وشديدة ما بين. قلتوا احتمال، فيعني شنو اليوم اللي ممكن يخلينا نشك إن كامبولينا ممكن ما تأجزين؟ ما فيش يعني خلينا نشك. مو شعور شك، اليوم المنافسين مستواهم اقوى. اي مو هاي يزرع عندك شعور شك انه يعني لا تتشكك. مو شعور شك، انا ما بعرف اليوم هل هي بتقدر اياها وما بتقدر، مو شاف فيها بقدرتها، بس المنافسين اللي اياها اصعب. يعني راح تستب اهيد. هل هي الحين صحيح جاهزه الى الستب اليوم او لا؟ السباقات الحين ايهما اصح؟ كامبولينا قدمت مستوى ما شاء الله، وبعد قاعد الريس تتطور. اي بالضبط. اي فهشام يمكن ما يبي يكشف اوراقه يعني كالعاده. اليوم عندها امتحان شوي صعب. صدق؟ ليش؟ عشان اصلا موجود؟ يمكن احتمال يصف المركز الرابع. انت تحس ان كامبولينا احسن منه؟ تحس ان جود نيوز احسن منه؟ بعد بس هاي الاثنين. دليل اذا جاهز بعد زين. يعني نحن اذا وصلنا الرابع الحمد لله. ديروف اند ريسنج انطلق الشوط الرابع من مسافة 1800 متر، هانديكاب من 0 إلى 50 للجهاد الإنتاج المحلي. هنا بانطلاقة جود نيوز هو الذي يتصدر السباق من البداية مع الفارسة رونا بيندار الفائز بآخر مشاركاته في مسافة 2000 متر. أصلان يلحق به ثانيا مع الفارس لي نيومان بشعار العفو ريسنج، والمركز الثالث يتواجد دليل مع الفارس عبد الله فيصل الذي يحمل على وزن في هذا الشوط. بينما المركز الرابع هنالك نبراس مع الفارس بادي ماثرز، وبجانبه في المركز الخامس هنالك ايضا يتواجد هنري دي هورس بالكاب الاسود مع إدنسون رودريغيز، والمركز السادس كامبولينا مع ديفيد ايجن وايضا بارشمنت في اخر الجهاد. اذا نعود الى الصداره والمركز الاول حتى الان مع جود نيوز رونا بيندار على صداره هذا الشوط، بينما يلحق به ثانيا أصلان مع لي نيومان، والمركز الثالث يتواجد دليل مع الفارس عبد الله فيصل، والمركز الرابع هنالك هنري دي هورس مع إدنسون رودريغيز، والمركز الخامس ايضا محاولات من قبل ايضا نبراس. وبينما هناك الدخول في الخط المستقيم الان باتجاه خط النهايه، ولا تزال الصداره والانطلاق حتى الان متواصل مع جود نيوز رونا بيندار على صداره هذا الشوط، بينما انطلق دليل من جانب السيار. ومن وسط الجهاد هنالك انطلاقة كامبولينا مع الفارس ديفيد ايجن، ومن الجانب الاخر هنالك ايضا هنري دي هور. لا تزال الصداره والمركز الاول حتى الان مع جود نيوز، بينما انطلاقة هنالك عبد الله فيصل من جانب السياج مع دليل. هنالك فعلا ايها المتابعون الكرام هنالك دليل المركز الاول، والى صداره هذا الشوط فعلا ايها المتابعون الكرام هاتريك للفارس عبد الله فيصل. اذا دليل من يخطف وينتزع صداره الشوط الرابع من سباقنا لهذه الامسيه. ليش ما رحتوا ويا دليل؟ ايش ندري اذا بارز زين. ايش فيك يعني انت مستانس؟ يعني ما يناسب الصراحه رياكشنك على واحد خسران. جاي رابع وين خسران؟ ما دام احنا في الفليس وش يقول يجوز الطاهر؟ بخير. وايد اليوم يستشهدون بيوسف طاهر. دليل صدق فاز في السباق، بس مثل ما تشوفون جود نيوز هو اللي صار أول، والحين بتعرفون شلون.
مبروك الفوز. الله يبارك فيك. بس انشالت النتيجة للأسف. زين عاد شو تقول بعد الله يبارك فيك؟ لأني فزت. ما فزت بأحقية. بس إني طفت الفينش أنا أول. لا ما فزت بأحقية، الوزن طاح الوزن بس 700 جرام. 700 جرام ما يذكر في الريس يعني عشان 700 جرام أنا فزت. الحين لو شو اسمه كان بيقولون لي جرام واحد يأثر. أنا هاي اللي قالوا لي إياه في الستيوارد. قرارهم صح واحترم قرارهم. قالوا يعني النظام العالمي كذي، اذا زاد عن النص كيلو تعتبر خساره. بس بالعقل انا ما فزت لان طاح الوزن، انا فزت لان حصاني كان الافضل والاقوى. يعني حتى لو كان كيلو زايد بعد راح يفوز. ليش برنيوس كان قريب؟ كان قريب بس حصاني كامبولينا ترى بعد كانت قريب. بس عشان ال 600 جرام او 700 انا فزت. جايز. يلا خلاص جايز. المهم وايد تكلمنا عن كامبولينا قبل الشوط، بس يعني انا احس ان هي حتى لو ما فازت زين، مع انه هاي شيء شوي مستبعد بالنسبه لي، بس احس انها بتأدي اداء زين. ان شاء الله اهم شيء تأدي اداء زين وتجينا بصحه. الحين عرفتوا من اللي خلونا نسكت عن دورينا صحيح. عالية عالية على الجنب. الآن المرشح الأول هنا بدأ فيلم. شفتي ديزرت لاين؟ وين؟ سكور مع الفارس. شوط أبرنتسية، فرسان متمرنين، مسافة 1600 متر. يصعب التكهن بالشوط هذا. هو من ناحية صعب التكهن صج صعب، لأنه أول مرة في أشواط الفرسان المتمرنين عدد المشاركين يكون 14، يعني أغلب الفرسان موجودين، بس أنتوا شفتوا الأسماء ولازم ندور الحين. اسم مغري من؟ جعفر. أبي اسم كذي مغري في الشوط. كلهم ما فيهم اسم مغري، كلهم نفس الشيء. اي لا؟ مفتوح الشوط، فانتسية، أي واحد يقدر يغلب. ما يصير كله تقولون لي مفتوح، عندكم 4 في هالشوط لازم تتصرفون. يوسف البوعيني لازم تتصرف. اسم مغري دوري الفارس. دينا كلهم نفس الشيء. اسم مغري خيل فوزي، عاد فوزي ما حد في هالشوط ما في اسماء مغرية. اللي بيقع الصح، اللي بيحرك صح، ولا بيغلب. الفجر مقبل ان شاء الله. الفجر مقبل. ما ظنيت صراحة. عاد هو ادري مالك يعني، بس ما ادري. يمكن سيد يعطينا اسم مغري في هالشوط. عندك اسم مغري في هالشوط؟ مغري ما في. كلنا نتفق على انه ما في اسم مغري. ما في اسم مغري. زين يعني اقل من مغري شنو؟ اقل من مغري سسبكت باكيج. اعتقد سسبكت باكيج مع الفارس رحيم. والله صعب الترشيح، بس ممكن اقدر اروح مع سسبكت باكيج. ليش؟ باخذ هالموسم. علي رحيم والحصان عنده مستوى وراح نشوفه ان شاء الله. سسبكت باكيج. سسبكت باكيج.
and Racing. أيها المتابعون الكرام، أيها السيدات والسادة، انطلق الشوط الخامس على كأس سيد شرف العلوي من مسافة الميل، الشوط المخصص للجيادة المستوردة ثيربريد للفرسان المتمرنين البحرينيين بانطلاقة أوديسا التي انطلقت من البوابة 13 هي التي تتصدر السباق مع الفارس حسن علي، بينما يلحق به ثانيا جيت واي مع الفارس عبد الله حواج، والمركز الثالث بورتوبو مع ميثم أحمد، بينما المركز الرابع هنالك كوست لاين مع الفارس حسن أصغر. سسبيك باكيت في المركز الخامس مع عبد الرحيم جاسم، والمركز السادس يتواجد جبر مع حسن الموالي، والمركز الثامن ديليجن ديب مع علي موسى. إذا نعود إلى المركز الأول والصدارة حتى الآن مع أوديسا، حسن علي على صدارة هذا الشوط، بينما يلحق به ثانيا هنالك جيت واي مع الفارس عبد الله حواج، والمركز الثالث بورن تو بوم مع الفارس ميثم أحمد، بينما المركز الرابع هنالك أيضا انطلاقة الفجر مقبل من وسط الجيال، بينما لا تزال الصدارة والانطلاق حتى الآن متواصل مع جيت واي عبد الله الحواج على صدارة هذا الشوط، بينما محاولات أيضا من قبل سسبيكت باكيج مع الفارس عبد الرحيم جاسم، ومن الجانب الآخر هنالك انطلاقة مع الفارس أحمد مكي. فعلا أيها المتابعون الكرام، بينما سسبيكت باكيج يخطف الصدارة، بينما هنا تخطف الصدارة في آخر الأمتار من قبل الفجر مقبل مع الفارس أحمد مكي. فعلا الفجر مقبل من ينتزع صدارة الشوط الخامس على كأس سيد شرف العلوي. المركز الثاني سسبيكت باكيج، جيت واي في المركز الثالث، وامبيرسيس في المركز الرابع. والله فعلا أقبل علينا الفجر مقبل وما شاء الله تفوق الجواد الفجر مقبل، ويمكن نقدر نقول حتى بجدارة. شكلك ما كنت تدري ان الفجر مقبل مغري. ما تعتقدين قلت لك؟ اي انا قلت ما اعتقد انه هو مغري، طلعت غلطانه. الفجر مقبل صج فاجأنا ويستحق، بس الصراحة الكل كانوا متوقعين من سسبك باكيج أكثر من الفجر مقبل. سسبكت باكيج أعتقد رجع مستوى، ركض اليوم بصورة جيدة، لكن الفجر المقبل كان أفضل منه في ذا الشوط. أحسن واحد كان فيهم في التمارين. الباقي يعني يمكن يحتاجون مسافة أكثر، وأفضلهم كان حتى الجوكي، يعني لو شايف يمكن الجوكي اللي عليه أفضل من الباقي. أحمد مكي أفضل من الباقي كلهم؟ مو كلهم، بس يعني حق بالنسبة حق خيلنا إحنا هو كان يعني أكثر أحسن. الحمد لله يعني توفقت هي الحصان، وأنا أعرف الحصان، يعني لا شغلة وأعرفه، واخترت الحصان هو، يعني الكل يتمنى أن أركب في هالشوط، بس أنا اخترت الحصان اللي أعرفه. أنا حكمت، أنا تسرعت في حكمي على الفجر مقبل صدق ما توقعت. يلا إن شاء الله الرسات اللي يكون نفس الشيء وأحسن إن شاء الله. بس لحظة قبل لا نخلص، ما أدري أحسك مو على بعضك. على بعضي، لأن شوي اللي هنا الميزان والسوالف اللي صايرة. وايد مشاكل في الميزان اليوم يا جماعة، ايش السالفة؟ خيل واجد انشالت، من ضمنهم حصاني جيت واي. زين الحين كذا جوكي يشكي من هالمشكلة، يعني السالفة طلعت مو من الجوكية، عيال سالفة من الميزان، سالفة من الميزان. الستيورد مو راضي متنازل، يعني معقولة؟ لا بس شوطين اللي هاي، انت شوطك وشوط دليل. شوط دليل حصله والوزن هناك مفلوت عند 1400. بس شوطكم مشكلة في الميزان؟ الحين أنا قاعد أسمع الجوكية وهم يتكلمون، يقول لك الميزان مو منتظم، ينزل يرتفع، ينزل يرتفع. يعني عبد الله الحواج وزن، يقول لك أول مرة وزن بالميزان وزنه عادي، رد حول رد ركب وزنه نازل 500 جرام على قولتهم. ما عندي تعليق، بس لازم بنسمع من الستيورد الأسبوع الجاي. من اللي تتوقع أنت إنه بيفوز في الشوط؟ أبي اسم. بريتيكي. وهو المرشح الأول في الشوط،
ومعاه بالب فيكشن للعاديات مرشح ثاني، وديراب مرشح ثالث، بس بعد معاهم 3 غير. شوف إذا بريث تيكينج بيتعب اليوم مثل ما تعبت كامبولينا مساعة فما أعرف، ما بيسوي زين. يعني بيتعب مثل ما تعبت كامبولينا ولا ما تعب؟ ما يندرى إذا تعب يرتاح. الصراحة لا ما أتوقع. بريث تيكينج هو المرشح في الشوط، أتوقع راح يغلب بكل جدارة. وإذا قلنا غير هالكلام بنقول من؟ بين ديراب وبالب فاكشن. ديراب شلون تشوف حظوظه في الشوط، خصوصا انه هو حصان قوي يعني؟ ديراب حصان العام ركض الأشواط الثري يرز وقدم أداء مبهر. اليوم أول اختبار له ويا هالخيل وأول ظهور له هالموسم، فأتوقع بريث تيكينج هو اللي مرشح لابرز. لروف اند ريسنج أيها السيدات والسادة، انطلق الشوط السادس على كاس شركة الخليج لصناعة البتروكيماويات GPIC من مسافة 1400 متر بمشاركة 6 من الجهاد اللوكال إنتاج محلي بانطلاقة ديراب هو الذي يتصدر السباق مع الفارس عبد الله فيصل الذي يبحث عن السوبر هاتريك في هذه الأمسية، بينما تلحق بثانيا من جانب السياج الدرة مع الفارس لي نيومان، بينما المرشح الأول بريث تيكينج في المركز الثالث، بالب فاكشن في المركز الرابع، شاجر في المركز الخامس، والنوير في المركز السادس. إذا نعود إلى الصدارة والمركز الأول مع ديراب الفائز في آخر مشاركتين في مسافة الميل في الموسم الماضي. الدرة خطوة بخطوة في المركز الثاني، والمركز الثالث يتواجد بريث تيكينج الفائز في الأسبوع الماضي في مسافة 1000 متر. ومن وسط الجهاد هنالك محاولات من قبل بالب فاكشن مع الفارس جيرالد موسي، وهنالك انطلاقة شاجر مع الفارس بادي ماثر. لا يزال الانطلاق متواصل حتى الآن مع ديرا مع الفارس عبد الله فيصل، بينما محاولات هنالك أيضا من قبل بالب فاكشن بشعار العاديات ريسينج. ومن الجانب الآخر هنالك انطلاقة بريث تيكينج مع الفارس ديفيد ايجن، لكن الصدارة حتى الآن مع ديراب عبد الله فيصل يبحث عن السوبر هاتريك في هذه الأمسية. فعلا ديراب إلى الشوط السادس، فعلا ديراب هو بطل الشوط السادس على كاس شركة الخليج لصناعة البتروكيماويات. إذا هاتريك لجيمي نيلر، وطبعا سوبر هاتريك لعبد الله فيصل. ديراب هو اليوم اثبت جدارته واثبت انه هو بطل في هذا الشوط. والله الحصان ركض وايد ممتاز، شفنا مستوى ثاني على الخيل نقدر نقول. فوز ديراب تعرفون ذكرني بشنو؟ شفتي الحين مليار جديد. يشوفون فيه حصان بطل، هو فعلا بطل، اثبت اليوم، اثبت عن يعني قدام خيل ما بنقول اقل مستوى منه. العام شفناهم قدموا اشواط كبيره، بس هو اثبت روحه. هذا يعني في اول شوط في الموسم. انا توقعت الصراحه ان اليوم بريث تيكينج يطوفكم. انا توقعت يعني انا قلت اذا بفوز لازم افوز على هالحصان، بس اكيد ديراب كبر في العمر يعني سنه، واكيد صار افضل من قبل. واللي فرحني اكثر سمو الشيخ عبد الله، يعني طرش لي مسج وايد كان مستانس، طرش لي مبروك، فهذا شيء اعتز فيه صراحه. يعني اكيد هو يحب ديراب وايد، واول ظهور لو سيده فوز، الخيل اللي وياه كلهم سابقين، صح، يعني المفروض الاحقيه حقهم هم بالضبط يعني. بس بعد انا الحين عندي شويه شك انه هل اقول اي ديراب ولا اقول بريث تيكينج. اليوم كان منهك، ولا لو ما كان منهك كان بيطوف ديراب. الله هو يصير كذي ويصير كذي، لكن الرئيسات الجايه بتبين يعني اذا تلاقى. اليوم لا عجبتني لا كامبولينا ولا بريث تيكينج، تعبوا ثقلتوا عليهم. كم ريتهم؟ كم ريتهم؟ كم ريتهم؟ كم ريت اللي غلب؟ بعد تعبت. ليش ما تعطيهم هالريت؟ اكو بينوا اليوم. يعني انتوا دخلتوهم اليوم عشان تثبتون شيء؟ مو اثبت شيء، داخلينهم نسابق.
مو داخلين نثبت، نروح نركب خيل عشان نثبت ان هذا وهذا. جايز لأنه يعني 3 مرات ورا بعض دخلتوهم. نبغى نشوفهم يسابقون. 3 مرات براهم ريسات كبار جايه. سباق توازن من 0 إلى 85، المسافة 1200 متر. تتوقع اليوم لايت أنجل بيقدر أنه هو يحسم الموضوع؟ يمكن يقدر، لأنه أعلى تصنيف في الشوط ب85، بس بعد 14 اللي مشاركين، وفي أسماء شفناها وأسماء جديدة. أقول حقهم تعرفون من في الشوط بعد؟ أخذ بورت لايون. أعطتكم مؤشر إنه يعني صدق أخذ بورت لايون؟ ما أعتقد نفس مستوى بورت لاينز، بس الفرس ممتازة، أول مشاركة لها، وراح نشوفها شنو مستواها اليوم، بس راح تواجه خيل يعني شوي قوية في هذا الشوط. يبين اليوم. قبل ما بين لكم شيء الحين؟ ها؟ زين. كله متملل في الإجابات. اقول لك زين الفرس في التمرين. زينة يعني كذي؟ شيز جود. مو زين ولا كتشرة. يصير لنا بورت لاين آخر؟ لا بورت لاين آخر ما تصير. ما تصير؟ لا بورت لاين واحد لا مثيل له. مو مشكلة. بس شوف في هالشوط دارك شادو واير شارك، يعني أحس لحين ما أثبتوا لنا روحهم، ولا بعد بتضيف عليهم أسماء. باور ترين. بإمكانه يغلب في ذا الشوط، خاصة الوزن مناسب له، الحصان عنده مستوى. يعني بترشح حصان العاديات؟ حصانهم قوي اليوم. على الورق حصان ريساته زينة، بس اليوم بعد بيبين. نبي الحين في هالشوط نحط نجمة حق العاديات، وايد تأخر فوزهم هالموسم. روف اند ريسينج. أيها السيدات والسادة، انطلق الشوط السابع من سباقنا لهذه الأمسية على كأس شركة الخليج لصناعة البتروكيماويات من مسافة 6 فورلونج 1200 متر، بانطلاقة باور ترين هو الذي يتصدر السباق مع جيرالد موسي، بينما يلحق به ثانيا صحفي مع الفارس. هنالك شيموس كرونين، والمركز الثالث هنالك مصيب مع مارشال سيورس. لايت أنجل في المركز الرابع، أليكو في المركز الخامس، بينما سادسا يتواجد هنالك دارك شادو، والمركز السابع جرافاج ستوم. سونيا هيني في المركز التاسع. إذا نعود إلى الصدارة والمركز الأول حتى الآن مع باور ترين بشعار العاديات ريسينج لسمو الشيخ عيسى بن سلمان آل خليفة، بينما انطلاقات هنالك سونيا هيني من جانب من وسط الجيال، هنالك سونيا هيني، ومن الجانب الآخر انطلاقة دارك شادو مع كولوم رودريغيز. الشوط لا زال مفتوح أيها المتابعون الكرام، بينما انطلاقة جرافايت ستور مع الفارس أندرو إليال. فعلا أيها المتابعون الكرام هنا جرافايت ستورم هو الذي يتصدر السباق، بينما محاولات فعلا من قبل دارك شادو، لكن جرافايت ستورم للحسنين سندكيت من يخطف صدارة الشوط السابع بكل سهولة واريحية. دارك شادو في المركز الثاني، المركز الثالث سونيا هيني، بينما بورا ستيبس في المركز الرابع. انتصار أول للمدرب علي جان وأيضا للحسنين سندكيت. شو أخبار أخذ بورت لايون؟ صدق؟ أعطت مؤشر ولا ما أعطت؟ ان شاء الله. أخذ بورت لايون صدق ولا؟ لا نص ونص. صدق؟ اختم الام من الام. إيه بس لا أقصد يعني الأجواء. لا مو مثله. ها؟ مو مثله. صدق؟ مو مثل بورت لاينز، ما في مثل بورت لايون. ما في. انتصار أول للحسنين مع جرافت ستروم في مسافة 1200 متر.
حبيت أبارك حق المدرب علي جون. أنت مصدق الحين أنت؟ شلون مو مصدق؟ انا خاش حصاني من ذاك المره حق هالشوط. بس شنو هالذكاء اللي أول مرة في هالمسافة وأول مرة في المستوى؟ Yeah, he's won over this distance in the UK about 4 years ago. But yeah, it's his first win in Bahrain. لا هو الحصان في البحرين عنده سبيد من 7 فورلنج وديته ل 1004 بين فيه سبيد الحصان. He ran a good race the last day over 7. Looks like he only has a furlong and a half kick. So I thought I'd run with a bit more confidence. It worked. ما علي بس هي أول مرة يروح هالمسافة اي بس رايح في لندن رايح الحصان. ما علي بس أنت عندك إياه من العام. اي من العام أول مرة هني تجرب وياه اللوف. أنا قاعد أقول لك يعني شو هالذكاء صراحة الحين. هو مو انا اول ريس ركضت له هالموسم بين انه في سبيد الحصان. اوكي. في سبيد فقلت ليش لا ما اجرب ال6 فورلنج. هاي اللي صار يعني والحمد لله توفقنا. الموسم اللي طاف ما قدم أي شيء يذكر. هالسنة ركض سباق واحد هالسنة ركض سباق واحد في 7 فورلنج الثالث، واليوم ودوه 6 فورلنج قدم أداء مبهر الصراحة. مع أنه كان خاطري اليوم الصراحة وشوف فوز حق العاديات وايد تأخر فوز هالموسم. انت خاطرك وباور ترين يعني مو بس يعني خاطري. صح. كان في شيء منطقي يقول إنه ممكن باور ترين. بس هاي ريس هذا يعني كل واحد جاي هني يبي يفوز ما يبي هذا يفوز وهذاك يفوز تعرفين يعني كل واحد يودي حصانه في الشوط يتمنى يفوز. عاد الحين جزيل في الشوط بعد يعني شو نقول شيء غير. ما أحس الصراحة بيقول شيء غير، مو بس لأنه مرشح أول، بس يعني أحس أنتوا تعرفون مستواه، واليوم وزنه 54 يعني كل الأمور المفروض تكون في السليم. والسؤال بيكون من اللي اليوم من الخيل بيخليني ما أذكر جزيل؟ كمستوى جزيل المفروض ما تذكرين الا جزيل. صح. كمستوى يعني. اي هو ككلاسه يعني فضل تراجع فالديسول هو ككلاسه احسن منهم كان. يعني مو لكن اليوم خليني اسكت عن جزيل. المفترض لكن هاي ريس. كلاس نفس ما قال ليش ريس يعني اليوم يعني شفتينا في ريس شلون؟ اي يعني اليوم في خيل مرشحه ما فازت بالاخص خيل فوز يعني. شنو؟ دورين الخيل. أدور والله أدور أحد يخليني أسكت عن جزيل. أنا أشوف اللي بيفوز لازم يغلب جزيل. إيه هذا هو أقول لك يعني. أقول لك زمرون بيسكتني عن جزيل ولا لا أنا حصاني التمرين يقدم يعني يأدي يعطيني أمل شوي. الآراء كلها تقول هو اليوم يكون مفاجأة. من؟ بروسبكتر. بس احنا في النهاية المقياس هو المضمار وجزيل موجود. في بعد اللي هو حصان المحمدية ميدال وينر خوش حصان فبيكون شوط جميل إن شاء الله حصاني. عندك هني في الشوط طموحه عالي على جون. لا في كم هذول في هذاك الحصان جديد ماشي سلطان ميدال وينر سمعتها زينه بس الارضيه تناسبه لو لا. هني انا اولمبيك جلوري فرنسا ارضياتهم لين هني الارضيه جود تو فير. ديزرت لايون. ايه بس عاد يعني ديزرت لايون مو على جزيل صراحه بس بنشوف على الله. يروف اند ريسينج ايها السيدات والساده، انطلق الشوط الثامن على كاس شركه الخليج لصناعه البتروكيماويات من مسافه 2000 متر بانطلاقه تجمع 11 من الجهات بانطلاقه نيو كلاسيكال هو الذي يتصدر السباق مع روبي داوني. المركز الثاني يتواجد جزيل مع الفارس ديفيد ايجن بجانبه طبعا بمحاذاه السياد هنالك ميدال وينر بالكاب الابيض مع بادي ماثر زميران في المركز الرابع، ديزرت ليون في المركز الخامس،
الخامس، مضمار سادسا بن صوغان في المركز السابع، دايركت ماسي ثامنا، نوبل بروسبكتر في المركز التاسع، والمركز العاشر يتواجد فالديسول وساجد في آخر الجياد. إذا نعود إلى الصدارة والمركز الأول حتى الآن مع نيو كلاسيكال على صدارة هذا الشوط مع روبي داوني، يلحق به ثانيا زميران مع شعار الحسنين سنديكيت مع الفارس أندرو إليد الذي يبحث عن ثاني انتصاراته. جزيل المرشح الأول بشعار فيكتوريوس في المركز الثالث مع ديفيد إيغن، وبجانبه من جانب السياج هنالك ميدال وينر مع بادي ماثر. ديزرت ليون في المركز الخامس، مضمار سادسا بن صوغان في المركز السابع، دايركت ماسي ثامنا، نوبل بروسبكتر في المركز التاسع، فالديسو في المركز العاشر، وحتى الآن ساجد في آخر الجهاد. هنا الدخول في المنعطف الأخير الآن باتجاه خط النهاية. لا تزال الصدارة والانطلاق حتى الآن متواصل مع نيو كلاسيكال المركز الثاني. هنالك انطلاقة زميران مع الفارس أندرو إليد، بينما حتى الآن المرشح الأول هنا بدأ في الانطلاق والاندفاع مع الفارس ديفيد إيغن، ومن جانب السياج هنالك أيضا انطلاقة ميدال وينر مع الفارس بادي ماثر. فعلا أيها المتابعون الكرام، هنا ميدال وينر هو الذي يتصدر السباق، بينما محاولات من قبل جزيل، لكن الصدارة مع ميدال وينر. حسين الدلمي على صدارة هذا الشوط، محاولات أيضا من قبل جزيل، لكن ميدال وينر إلى كاس GPIC. إذا ميدال وينر في أول ظهور له في مملكة البحرين ينتزع صدارة الشوط الثامن والأخير بقيادة الفارس بادي ماثرز وتدريب حسين. الحين عرفتوا من اللي خلونا نسكت عن جزيل؟ شلون كذي؟ صح؟ طيب بيطوف جزيل خلاص. يعني بعد في المستقبل يعني ما في مجال حق جزيل انه هو بعد يعني صار زين هاي 95 ريت المباراة. ميدال وينر بهذه الفوز يعني بنقول مفاجأة، والله بنقول خسارة جزيل هي المفاجأة. والله صعب نقول ما تدري من هو فيه مفاجأة. Medal winner, he wins his debut here in a style. Yeah, look, he is a good horse. He is rated 96, and he deserves to win in style because he is a proper good horse. كل اللي كنت قاعد اقوله قبل الشوط حق كل من نعم. انه من اللي اليوم بيخليني اسكت عن جزيل وما اقول جزيل. الحين شوف. لا بس جزيل فيرست ران اليوم. زين. ما عليه الركض الثاني يصير احسن. بعد اي ركضه ثانيه وبعد بيصير احسن. حصان جايب سمعه طيبه، الريتنج ماله 92، الصراحه قدم اداء مبهر. يعني احس ميدال وينر بعد يعني بيصير احسن في اليوم الجايه، فيعني جزيل جاي يلحق عليه خلاص. فالديسول شايل التوب ويت، الباقي كلهم 54. مو فير. اللي ريته 70 واللي ريته 80 واللي ريته 90 كلهم 54 الوزن، فلازم تشوفينه. فوزن خفيف مشى الحصان. اي ما عليه بعد نفس الوزن. نعم، لا الرن اللي تشوفين تغيرين. انا ما غير شفتي ديزرت لاين وين يه؟ ركض وايد زين خلف الجواد جزيل، نفس ما قلت لك الشوط كان بينه وبين جزيل، وجزيل طبعا افضل، لكن ميدال وينر هو اللي قلب التوقعات. زين، بس على الاقل الحين احس شوي تطمنت على المحمديه حق كاس الملك. لا مو حق كاس الملك، هي 2000 متر. زين ما عليه، كاس ولي العهد. كاس ولي العهد ان شاء الله اذا الله سلمه ان شاء الله. ابدع صراحه ميدال وينر، ابدع اليوم الصراحه، ركضه حلوه، وهو من اول الاسامي اللي راح نشوفها في سباقات العوده. Yeah, I could see him stepping up again into better classes, you know, and he's every right to because in the UK he is a proper good handicapper, you know. وعرفتوا الناس على كاس ولي العهد وكاس الملك، بس ما تعرفون ايش كثر استانس لما اشوف حصان صراحة، حصان بطل. حصان بطل. ودي أقول لا تخاف ولا تشك إذا ما وصلت للي تبيه في الحال،
ودي أقول لا تكره ولا تتعب إنك تاخذ نفس وترجع تحاول لو مهما صار. ودي أقول لا ترتبك وخليك هادي عشان خططك حتى لو تعثرت تقدر ترجع الوضع الثبات. ودي أقول بعد بس الصج إني أدري إن هالشي صعب حتى لو حاولنا مرة ومرات، وكل اللي أقدر أقوله توتر إذا تأخرت في الإنجاز، بس توتر بذكاء. فالنهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.